مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. عيدية. مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. انتم عم تشوفوا هذا الفيديو، اليوم رجعنا لكم بتحدي جديد. Yep. اليوم التحدي عبارة عن ثلاث level ات، تمام؟ يعني level 1 و level 2 و level 3. واللي بيفوز بالثلاث level ات شو؟ هلا اول شيء رح نتربط ثلاث ربطات، وال level ات هاي بتجي بقى مثل تحديات صعبة. اللي بحل تحدي بينفك له ربطة، اللي ما بيحل تحدي ما بينفك له ربطة. لنوصل لاخر level لنشوف اللي فك اكثر بنفك له، او اللي اذا بفك كل شيء، واللي ما فك له عقاب. Okay، خلوكم معنا. هلا بابا رح يساعدنا ويربط نور. هي بالعكس هون انا عم دله. شو بالعكس يعني؟ لا انا كنت حاطه بالعكس. شادي؟ معلش، هاي اول وحده. اول تحدي اللي هو انه كل وحده مع مدة دقيقة واحدة رح نعير لها بهذا المؤقت، رح تشيل البيض من هون بتمها. لهون بتمها مو بايديها، ما عدا يلي بتقدر تشيل اكثر عدد بيض حيتنفك لها ربطة، واللي ما بتشيل عدد اكبر رح تضل مربطة. خلوكم معنا، يلا. يلا، مين حتبلش نور. واحد، يلا. اثنين، نزلي راسك. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. ثلاثة. شوي شوي مشان ما ينكسروا. بس الموضوع ليش بلشتي قبلي هلا؟ من صحنين. فعلا لازم الموضوع. مش كثير هذا. ثلاثة. غسلتهم. دقيقة؟ لا لسه ما خلصت. يلا يلا. ايه خلصت الدقيقة، ليش خلصت؟ ثمانية أتأكد. لسه باقي 6 ثواني، 4 ثواني، 3، 2، 1. وقفي وقفي، خلص. وحدة. لا بدك تشيلي. ايه. مسكين. وحدة، تنتين، 3، 4، 5، 6، 7، 8. 6، 7، 8. يعني أنا لحتى فوز لازم جيب 9. أكثر من 8. يلا ماما please تعي اغسليهم. هلا رح نبلش، صار دور هيا، لازم تجيبي أكثر من 8. بلش الوقت، يلا. ولين كأنه حاسة رح أصيبة عين يا جماعة، أصيبة عين. شفاطة محمد. كل وحدة فيها. ما في وقت على مهلي. ما في وقت، يلا ولي. أوف، أوف. لا لا لا. لكن حاجة تجعري بفيديوهاتك. خلاص ربحت. ربحت ربحت، جابت أكثر مني. خلاص بس بس. خلص، اي خلص، لسه في 15 ثانية. شو هذا؟ مع مين؟ ما عجبني على فكرة، والله ما حبيت. حطمت الرقم القياسي. بابا تعرف كلها أول وحدة. طيب أنا والله أسهل. طبعا بس الذكي اللي رح ينفك له العقد، الغبي رح يضل مربى. لا لحظة، بس الأسئلة رح يسألنا سؤال اللي بيجاوب عليه بالأول. هاي الفقرة الثانية. هلا الفقرة الثانية اللي هو إنه نحن تنتين رح نقعد وبابا كل واحد رح يسألنا سؤال، 3 أسئلة. ما اي 3 أسئلة اللي بجاوب عليهم بالأول، مو اللي بيجاوب عليهم هي، اللي بيجاوب بالأول هو الفايز. ها بالأول. بالأول. يعني مثل سرعة البديهة. مثل سرعة البديهة. جاهزين؟ يلا. يلا. السؤال إلك هيا. ايه. ما هو أكبر حيوان على وجه الأرض؟ ديناصور. حوت. الحوت. الديناصور. الحوت. الديناصور. الديناصور انقرض من العصر الحجري. الحوت صح؟ إيه يعني وإذا انقرض. غلط، انتوا التنتين غلط. شو هو طيب؟ هو ملك الغابة. الأسد أكبر حيوان. لا، الحوت أكبر منه بمليون مرة. طيب يلا. حيوان. هيك كاتبين. ايه يلا السؤال الثاني. كم عدد ألوان قوس قزح؟ 7. أنا يا أنا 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 أول سؤال، سؤال ثاني بفوز. يلا. ما هي عاصمة مصر؟ القاهرة. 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 أي القاهرة. يا الله أنا قلت هي قبلي. طبعا. 1-1. يلا السؤال الحاسم. ما هو الشيء الموجود في الشتاء 5 بينما في الصيف 3؟ بالشتاء 5 وبالصيف 3. أيوة. البردقان، الليمون، دخل الفواكه بالموضوع؟ ما هو في الشتاء 5 5 وبالصيف 3، شو بكو؟ 5 5 الوقت 5 شهور؟ لا. شو بك؟ الوقت الصيف 3 شهور، الشتاء الصيف 3. الشتاء. الصيف. ها الأحرف؟ لا مو الأحرف. الصيف صيف 3. ايه بس مو هيك، مو هذا الجواب. اسمعي طيب. عصر مخك يعني. الشتاء 5. غششكم؟ ايه تقولون بالاول هي الفايزه؟ طيب ايه لمحي لنا. ايه يلا. يلا بالشتاء 5، بالصيف 3. مو لمحت لكم، قلت لكم. الغيمة، الغيم، المطر. بالشتاء. شو هي؟ بالشتاء 3 نقاط وبالصيف الشتاء 3 نقاط. الشتاء 3 نقاط. 5. الشتاء 5 نقاط. الشتاء 5 ايه والصيف 3. لحظة، الشتاء شلون 5 نقاط؟ الشتاء 3 نقاط. فهمت خلص يلا. هذا يعني بحسبهم شخطات. فكني بابا، فكني فكني ولا بفك حالي. بس okay. هلا التحدي الثالث، خلوكم معنا حتنصدموا من التحدي الثالث. قرب بعد، ليش ما حكينا ونحن ما التحدي الثالث رح يكون في مسافة لازم نمشيها، ويلي بيوصل أول رح يفك. okay. هلا هذا التحدي الأخير يعتبر، ها؟ تمام. اللي بعده رح ينطبش في بوشه شيء. يلا يلا استني استني، رجعي رجعي. لوين لوين لوين؟ نفس المسافة انت. 3. أنا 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 أنا. رجعنا على البيت وأنا فزت باثنين، تحدي البيض وتحدي المشي، تمام؟ وهي فازت بس بتحدي الأسئلة. ف مع انه صار غش على فكرة، رح أول مرة عدوة. رح اطبش بوشها صحن كريمة، صحن شوي هذا لا تساعديني. okay امسكي، يلا حطي هنيك. قربي قربي قربي. ايه قربي، يلا يلا يلا. 1 2. خلص بقى خلص دخلك. يلا وخذوا انتوا كمان، يلا bye.